الشخير اللي هو التنخيت للصغار يضعف الذاكرة متاعهم. هذا اللي أثبتته بعض من المعاهد الأمريكية للصحة، وقالت الصغار اللي عندهم مشاكل في التنفس وهم راقدين وينختوا يعتبروا أقل ذكاء وأضعف تفكير من الصغار الآخرين في نفس السن. وداروا دراستين. الدراسة الأولى وضحت أن الصغار اللي عمرهم سنة اللي يتعرضوا لبعض الاختناقات واللي دقات قلبهم بطيئة ولا عندهم صوت زي التنخيت اللي هو الشخير وهم راقدين سجلوا درجات أقل في اختبارات النمو العقلي من الصغار التانيين اللي في نفس سنهم. والدراسة الثانية بينت أن الصغار اللي عمرهم 5 سنوات ويعانوا من التنخيت المتكرر وهم راقدين سجلوا درجات منخفضة من الذكاء والذاكرة والمهارات الإدراكية. وكلمة ربي تقول بسلامة أضطجع بل أيضا أنام. معلومة في دقيقة.